تكون بحالي كتدخل الكوزينة حتى 10 ديال الصباح وكتقضي الغرض. واخا اختي كنتعطلوا، ولكن ماشي المشكل، انا دغيا كنزرب عليها صراحه. درت انا واحد الغديوه خفيفة ظريفه. راجلي كان هنايا كان باغي الحوت وجاب ليا الحوت صافي وقاديتو. هنايا درت مقيلات ديال الكالامار، وهذا الحوت هذا والله ما عرفت شنو سميتو، ولكن راه واعر. كندير عليه غير الحامض والزيت والزعتر صافي وشوية ديال الملح، ودخلوه للفران الفوق والتحت، كيولي خطير وكتذوقي مذاق ديال الحوت واعر. وبالنسبة للكروفيت انا كنشحرو غير مع الزبده، ما كنديرش ليه العطريه نهائيا صافي. وسلطة ديال الروز والطون وال maïs والزيتون والمايونيز، وكندير فيها شوية ديال الملحة مع البزار والكمون صافي. وغديوتنا خفيفة ظريفة كتجي زوينة واعرة. درت سلطة مع خضيره صافي. وهنايا غادي نمشي نجيب الحمام، باغا نضرب بواحد التحمحيمه، ناخذ شي حاجة خاصة. راني درت la crème solaire ديالي ديال Eclat Derm، هذه درتها invisible، كنموت عليها، كتخلي واحد ال glow في الوجه. شنو الفرق بينهم وبين les écrans الاخرين؟ هذه كتخلي ال glow في الوجه، واحد la brillance في الوجه خطير، واعرة واعره. الوجه كيكون كيبري وما مزيت ما حتى شي حاجة واعر.